देखला مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي النوال الوالد وزاوة يوم سوط وصلي له بالأسماء ذوي التفضل فقلت يا كريم يا مجيد صل على الذي به تجيب وقصدي نصري هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما ربك بنوح وبإبراهيم نفس وفر إبراهيم وبموسى وبجايسى وقيل بجاء أخرى موسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله أما عليك ليغفر لنا فساحة الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق بالله والإخلاص والتوفيق يا عثمان حق النورين وبحلق الوادي ستين هدية الولاية والقبرايا النور والبلوى والمسايا بأسد الغطاء وبسكر وقصر بالدير وبسعيد وقلال فتجني من كل ما أطاف وبالتني وبأبي أكبر مثل ما في بلادنا بأكبر نعم بالله أيوة وجه مباسك سلوك نعم بالله من الأمراء أني في تحت الماء في مدررة وكل مسعود وجاهد سلام من الملا والدور خير وكلام يا ربنا بحرمة البقاس وقت العن في كل باس بحرمة الحسن والحسين تجري في دار بدور بحرمة القاسم سبق آخري سفي سوائر مقرنا إلي بحرمة الدين إبراهيم عبد الخليل سوى تقريبا بجاي فاطمة حسن نسيح كل ما يقول للأمس وبرقية وزين فقري أكدا وبجاب كل زمني ومن يجب أفرادي من كل شيء يا سيدي عالمين وغرني وقوم تقبل كلمه وبربه وبجاء أبي أبي سقابة الوحي والحيدي وحامل من العابد الرحمن وبأبي نصيبة الخيراني بيد الكفران والسعادة والهم والعبد والعبادة بحسن البصير قبل الوراء والانفلاح من خوايا البدع وبأبي وبلال وبسماء جنب جنب بلال وطاعة تقبل في مدعي سوى وجهة أبي نتائج محمد المدارس المطالب وبسكر أولي المقاصدي وبأمير المؤمنين وبمراكز يمقر وسقط وقردا المجاهدين عليهم الذي أهانتنا بأقصر بجاء واسر المسجد الجزاء وأمة القاسم في مقارجات وقوم تبع مجاهدا وبأبي بكر وعبد الله سنة فضلنا لنا وبسليمان بن كيدلة وكيد خيره وكل يأمر بمنا خرج من أبي أمل من الولد رب والأمل بإبنا عائشة بن يما يجيرني في الأرض وسماء بإمنا حصل بين أدب وبين ما يجري سوء ونكفر من زينب وزينا سفر بن يما بكرات أن يوصل بذلك الوساء في أبي حديث وعمل لسنة بجاهد لفظ سؤالي وقد نكتب مخرج جاي بجاي بجاي رهب لهما ونصيب المستحيز الكلام بجاي إسرائيل عبد اسمه وقفني أوالي ومن ثم بجاي إسرائيل كليات من كل آيات ومن رحمة ربي وتتوسل لمن يكون به صحابة النار يغفر لي به وليده ولمن دعاني لنسمي كان والدوار بصحابته بالحماية حرمة الأسواء والهناية ومن الجانب وسعاي وحسن وسكرات الموجود رب حساب وبسارات وسورة بالرحمة نازل وصلي على النبي وآله ما صحابه نجبي وقل لي وعيا وقل لي قلبي أنه يجب المسلم ويسمي الوجود ومن كل تخلق الضياء وقل الصحابة يا رب يا وقفنا وقونا وكلنا وفقنا وفتنا ربنا وصلي على النبي وسلم وقتي بحاجة كل محمد سيف الله يا بسم الله يقول وعيه بلا مناهي ولا انتهاء قلب من
Thank you.